Hello everyone in a new lesson. أهلا بكم طلاب في درس جديد وياكم مستر قسور. اليوم درسنا حنتحدث به عن محمد خضير كاتب قصة The Swing الارجوحة. طبعا راح نلقي الضوء على حياته وراح نقرأ قطعة من القصة. أما أسئلة القصة فحتكون في فيديو مستقل إن شاء الله، وهو الشيء اللي يجب تركزون عليه. So let's get started. خلينا نبدي هسه. بالبداية عنوان قصتنا لهذا اليوم حتكون The Swing. طبعا The Swing مع The Canary درجتهم بالامتحان الوزاري عليهن 10 درجات. قبل ما نقرأ قصة الأرجوحة The Swing لازم نقرأ بعض من نقاط حياة الكاتب محمد خضير. طبعا كل معلومة راح تقروها اليوم هي ممكن تجيكم بسؤال وزاري، خصوصا محمد خضير وتمهيد لقصة The Swing. التمهيد مهم جدا وعليه أكثر الأسئلة. معظم الأسئلة عن محمد خضير والسوينج هي من حياة الكاتب ومن المقدمة، وبعض الأسئلة تجي من نص القصة نفسها. محمد خضير is an Iraqi writer. محمد خضير كاتب عراقي. هذا إذا كان السؤال Who is محمد خضير أو What is محمد خضير، راح تقولوا له He was an Iraqi writer أو He is an Iraqi writer. He was born in Basra. ولد في البصرة in 1942. He finished his primary, intermediate and secondary study in Basra. يقول أنهى primary ابتدائي، intermediate متوسط، secondary يعني ثانوي، وستدي دراسة يعني أنهى دراسته الابتدائية والمتوسطة والثانوية، يقصد الإعدادية يعني، في البصرة. طبعا هاي مثل ما ذكرت هاي كلها أسئلة: أين ولد، متى ولد، وين أنهى دراسته الابتدائية، وين أنهى دراسته المتوسطة والإعدادية. He joined the high school for teachers and finished his study there in 1961. انضم إلى المعهد العالي للمعلمين وخلص دراسته في ذلك المعهد عام 1961. He taught يعني درس، هو الفعل الماضي ما teach يدرس، فإذا هو درس at schools in ديوانية، ناصرية and بصرة for more than 30 years. درس بالديوانية ودرس بالناصرية والبصرة لأكثر من 30 سنة. His first short stories appeared ظهرت أول قصصه القصيرة appeared يعني ظهرت in the Iraqi Writer magazine أو الأديب العراقي، مجلة الأديب العراقي in 1962. His short stories are translated into English, Russian and French. يعني قصصه القصيرة ترجمت إلى الإنجليزية والروسية واللغة الفرنسية. He has won many prizes. فاز بجوائز كثيرة including من ضمن جوائزه التي حصل عليها the Sultan العويس Award، جائزة سلطان العويس in the United Arab Emirates في الإمارات العربية المتحدة in 2004 and the Gold Pen Award وجائزة القلم الذهبي from the General Union of Iraqi Writers من الاتحاد العام للكتاب العراقيين in 2008. شو وقت حقق الشهرة؟ He achieved fame يعني حقق شهرته أو نال الشهرة in the Middle East في منطقة الشرق الأوسط after يعني بعد أن publishing نشر يعني بعد ما قام بنشر his two short stories قصتيه القصيرتين The Swing اللي هي الأرجوحة and Melodies on the String of ربابة وأنغام على وتر الربابة in the Beirut Arts Magazine. نشر هاي القصتين في مجلة بيروت للآداب. His best works include يعني أفضل أعماله تتضمن يعني هاي مجموعة من أعماله الناجحة The Black Kingdom
المملكة السوداء. at 45 centigrade بدرجة 45 مئوية. autumn dream رؤيا خريف. embalmment تحنيط. gardens of faces حدائق الوجوه. and the novel بصريات ورواية بصريات. طبعا هذه مقدمة عن حياة وأعمال محمد خضير. احنا راح نلقي الضوء على واحدة منها فقط، وهي The Swing الارجوحة، وهي إحدى القصص التي جلبت الشهرة لمحمد خضير. قبل ما نقرأ القصة أكو مقدمة بسيطة. هذه المقدمة هي تقريبا معظم الأسئلة تجي عليها. إذا تلاحظون طلاب أنا مخلي لكم أشياء، يعني أكو مثلا هو الخط أسود وخلي لكم مثلا هاي difficult و control ولون واحد، crude experience هنا بلون مختلف، aware conditions. هذه حقيقة راح تشوفوها بالفيديو مال الأسئلة، إنه هاي لازم شلون مثل المتلازمات، من تجي وحدة تجي الثانية وياها. عن هذا الموضوع حصرا عن The Swing، فأرجو الانتباه إلها، وأرجو أن تحفظون كل وحدة، كل كلمة تحفظون معاها الكلمة اللي وياها تجي. مثلا difficult تحفظون وياها control the personal feelings، على الأقل كلمة تعتبر لكم دليل. أما إذا مستواكم زين باللغة أو حافظين القصة زين، فهذه معلومة مو كلش راح تحتاجوها. طيب نبدأ بحديثنا عن The Swing الأرجوحة. The Swing is one of the best short stories about war. هي واحدة من أفضل القصص القصيرة عن الحرب. محمد خضير wrote this short story. كتب محمد خضير هذه القصة القصيرة after the summer 1967 war، بعد حرب الصيف في عام 1967 against Israel، ضد إسرائيل. خضير later wrote، بعد ذلك كتب محمد خضير كتب عن تجربته مع الأرجوحة. هذا النص المظلل باللون لون شنه بني أو أحمر أو وردي، هذا نصا قاله محمد خضير. ماذا قال؟ I was 25 years old when I wrote The Swing. كان عمري 25 سنة لما كتبت قصة الأرجوحة. I actually found it very difficult. وجدت أن من الصعب جدا to control the personal feelings، التحكم بالمشاعر الشخصية، storming inside a young man، التي تعصف في داخل رجل شاب with crude experience in politics and war، ذو خبرة متواضعة بسيطة في السياسة والحرب. Yet I was fully aware، رغم ذلك فقد كنت واعيا ومدركا تماما of the conditions of story writing، يعني كنت واعيا لشروط كتابة القصة. رغم خبرتي المتواضعة في الحرب والسياسة، لكني كنت واعيا ومدركا تماما لشروط كتابة القصة. طبعا هنا أنا عندي هواي متلازمات أحتاجها مثل ما حشوف بالأسئلة: difficult control، crude experience، aware conditions. نرجع نكمل حديثنا عن The Swing. The swing is a severe condemnation of war wherever it happens. يقول أن الأرجوحة هي إدانة حادة وشديدة للحرب متى أو أينما حدثت. It's a sincere invitation، هي دعوة صريحة ودعوة واضحة ودعوة صادقة to sustain family life، للحفاظ على الحياة العائلية، to make childhood secure، childhood يعني الطفولة، وأن نجعل الطفولة آمنة، and to love one another، ولنحب بعضنا الآخر. هذه طبعا severe condemnation، sincere invitation، sustain family life، childhood secure أو secure childhood، and love one another. هاي كلها راح نشوفها بالأسئلة جاية بشكل متلازمة، كنا نعرفهم كل وحدة ويا من تجي. What does the story tell about؟ عن شنو تخبرنا القصة؟ هذا هو طبعا إحدى الأسئلة الوزارية، كان مطالب الطالب بكتابة هذه المقطع كامل، لأنه يحكي
عن شنو تحكي قصة الأرجوحة. It tells about a soldier ستار، تحكينا عن جندي اسمه ستار who has just returned from the hell of war، الذي عاد للتو من جحيم الحرب، carrying a message for the family of his friend، حامل رسالة إلى عائلة صديقه. His friend Ali was killed in battle. صديق علي اللي هو راح يشوف أهله طبعا قتل في الحرب، قتل في معركة. Leaving his mother, his wife and his little daughter حليمة، تاركا خلفه أمه وزوجته وبنته الصغيرة حليمة. طبعا وهذا سؤال وزاري، يقول ما هي الشخصيتان الرئيسيتان في قصة الأرجوحة؟ هو جواب ستار اللي هو الجندي the soldier and حليمة the little daughter البنت الصغيرة. An indescribable dialogue يعني حوار لا يمكن وصفه، هذه جاي مرة بالوزاري an indescribable dialogue، الفراغ كان كلمة indescribable. goes on between ستار and the little girl، يجري حوار لا يمكن وصفه بين ستار والطفلة الصغيرة while he sways her in her swing، بينما يمرجحها بالأرجوحة مالتها. he tries to convince the child، يحاول إقناع الطفلة that her father is like smoke، بأن أباها يشبه الدخان. smoke هاي من أهم الكلمات بالقصة كلها. شلون شبه ستار علي لبنته، أو شلون شبه للطفلة أبوها. and she can see him only when she closes her eyes، تقدر تشوفه لأنه هو دخان، تقدر تشوفه فقط لما تغلق عينها. ستار can't find any other way to inform the little girl and her family، يعني ستار ما لقى وسيلة أفضل من هذه حتى يبلغ الطفلة الصغيرة وعائلتها that his friend Ali has left forever، أنه صديق علي غادر إلى الأبد. though he left honorably، رغم أنه رحل بشرف وغادر بشرف لكنه رحل إلى الأبد. المقطع الأخير أيضا مهم. The story stresses يعني تركز القصة نقاط تركيزها that war destroys everything، أن الحرب تدمر كل شيء. war destroys everything. It leads to nothing but، لا تقود إلا، it leads to nothing لا تقود إلا but death الموت، deprivation الحرمان and destruction الدمار. التفاصيل إن شاء الله نأخذها أكثر بفيديو الأسئلة. نجي هسه نقرأ قطعة الأرجوحة، مقتطف excerpt from the swing. هاي طبعا راح نكون في داخل القصة نفسها، مو راح نحكي عنها إنما راح نحكي داخل القصة اللي كاتبها محمد خضير. Halima's grandmother said, "As for your father's news, you will just have to wait until he is here on leave." جدة حليمة قالت: بالنسبة لأخبار والدك لازم تنتظرين شوية لحد ما يجي في إجازة. اللي يحب تشوفوا اللون هذا البرتقالي، هذه ترجمته، بعض الكلمات مترجمة لكم مثلا news بالأخضر و on leave في إجازة. The visitor said، قال الزائر: Yes, what news? Great news حليمة. زار قال: نعم، أخبار عندي لك كلش حلوة عن أبوك. He heard حليمة saying، سمع حليمة تقول: The swing has slowed down. Sway me now. يعني سمعها تقول الأرجوحة صارت بطيئة، مرجحني هسه. He came out of the tree's shadow with a wet face. طلع من ظل الشجرة وكان وجهه مبتل رطب. حليمة asked him، حليمة سألته: Have your eyes turned red؟ عيونك صارن حمر؟ No, this happens to those who swim. جاوبها ستار قالها لا، هالشي يحدث للناس اللي تسبح. حليمة said، حليمة قالت: No, Dad's eyes never turned red. عيون أبويا أبد ما صارن حمر. The visitor put his hands on the two ends of the swing seat. الزائر اللي هو ستار وضع يديه
على نهايتي الأرجوحة أو مقعد الأرجوحة and pushed it up. دفعها نحو الأعلى. He couldn't see her in the sun. ما قدر يشوفها بسبب الشمس. And when the swing came down, he embraced it. ولما نزلت الأرجوحة أعاق حركتها وقفها كأنما احتضنها. Stopping its movement. وقف حركتها. How are you feeling now, حليمة? He asked her. سألها. شلونك هسه؟ كيف حالك الآن؟ Why did you stop it? It was an excellent push. حليمة قالت له ليش وقفتها المرجوحة؟ كانت دفعة كلش حلوة. No one ever swayed me like that before, she said. لما حد هازني هيك قبل أبدا. She disappeared again in the sun. اختفت بالشمس مرة أخرى. Her head lying on her stretched arm. رأسها كان متمدد على ذراعها اللي هو ممدود. Her face straight and her eyes closed. كان وجهها مستقيم وكانت سادة عيونها. She said, I can see my dad. Here he is, swaying me in his lap, but he's not talking, like a mute. تقول حليمة أنا دا أشوف أبويا هي أنا جاي مرجحني ومقعدني بحضنه بس ما جاي يحكي كأنما أخرس. He shaved his hair just like you, and as if I was stranger to him, he didn't recognize me, nor did he talk to me. يقول زين شعره مثلك وكأنما أني غريبة عليه ما ميزني ولا عرفني ولا تحدث معي. Then she opened her eyes and said بعدين فتحت عينها وقالت Where did he go? He was right here with me, swaying me. قالت وين راح؟ هسه كان يمي كان دا يمرجحني. He vanished. اختفى. Every time you open your eyes he vanishes, the visitor replied. يعني قالها اختفى كل ما تفتحين عينش راح يختفي. رد على حليمة. The girl asked again. سألتها مرة أخرى. Where did he disappear to? وين راح؟ وين اختفى؟ Let us look for him, حليمة. خلي ندور حليمة. Has he climbed the palm tree? هل تسلق النخلة؟ Well, I guess not, or else we would have seen him. يعني ما أعتقد أنه تسلق النخلة وإلا كنا شفناه. Has he dived into the water? غطس بالمي؟ No. Had he stayed long under water, he would have drowned. لا ما غطس. لو كان قد يعني ظل جوا المي لهذه الفترة كان استغرق. Oh, well, do you know where he went? He's in that bag. Do you see it, حليمة? تعرفين وين راح؟ إنه في تلك الحقيبة. في ذلك أو في تلك الحقيبة. هل ترينه يا حليمة؟ قال أشر لها على تشيس قالها هو بذاك التشيس أو بديك الحقيبة. Which bag? The girl asked. يا حقيبة. حليمة سألت قالت لها يا حقيبة. That one on the other bank of the river. ديش الحقيبة على الضفة الثانية من النهر. The bag hanging from the bicycle. ديش الحقيبة المندلية من البايسكل. He replied. That small bag? How could his body fit into it? هذيش الحقيبة صغيرة؟ شلون جسمه قاعد بهاي داخلها؟ شلون رحمت؟ The girl wondered. الفتاة سألت. شلون قدر أبوي يدخل بهاي الحقيبة؟ Well, he's like smoke. إنه مثل الدخان. Always remember, حليمة, he's like smoke. تذكري دائما إنه مثل الدخان. I didn't see him well. I was sitting in his lap, حليمة said. ما شفته زين لأن كنت قاعدة بحضنه. Do you want me to sit with you on the swing? The visitor interrupted. قاطعها قالتها تحبين أقعد وياك على المرجوحة? He stopped the ropes and lifted her onto his lap. يعني وقف الحبال وقعدها بحضنه while he sat down on the swing بينما قعد على الأرجوحة. He was swaying the swing with his feet
بدأ يمرجح الأرجوحة برجليه when her grandmother came up with a loaf of bread in her hands. جابت وياها قطعة من الخبز. البيبية طبعا قايلتنا جبتي وياها رغيف من الخبز. Aren't you feeling hungry yet? ما تحسون بالجوع؟ Eat this while we wait for your grandpa for lunch together. مشوا حالكم يعني أكلوا هذه لحد ما بين ما ننتظر الجد حتى نتغدى سوا. I'm going up to feed the pigeons. أنا رايحة فوق حتى أوكل الحمامات. She divided the hot loaf of bread between them. قسمت الخبزة بيناتهم. They asked her to sway them before she headed to the rooftop. طلبوا منها إنه تهز المرجوحة قبل ما تروح للسطح. Am I able to sway you? The grandma said before leaving. قالت لهم هو أنا أقدر أصلا أمرجحكم؟ قالتها قبل ما تغادر. The swing ropes moved slowly. يعني حبال الأرجوحة تحركت ببطء. Then the swing's movements became faster and faster until it was no longer in the tree's shade. صارت أسرع وأسرع لحد ما اختفت في ظل الشجرة. It flew over the stream of water while the grandma disappeared behind the shed. يعني طارت الأرجوحة عبر تيار النهر بينما جدة راحت خلف الظل. Lean on my chest حليمة. قالها اتكي على صدري يعني اتكي على صدري and close your eyes واغلقي عينيك. قالها الزائر اللي هو ستار. But your clothes are wet said حليمة. ولكن ملابسك رطبة. حليمة قالت له I didn't dry my body well. ما نشفت جسمي زين. Do you like bamber? The girl asked. قالت له تحب البامبر؟ Yes, I'd love to have some, he replied. قالها إيه نعم وأريد شوية من عنده. قالت له I don't like it. What's your name? ما أحباني البامبر. شنو اسمك؟ ستار, the visitor answered. جاوبها قالها ستار. You have the same name as the mayor's son. اسمك نفس اسم ابن العمدة. We play behind the dead parlor and he wants us to go in. احنا نلعب خلف قاعة الموتى وهو يريد من عندنا نروح داخل ذلك المكان. You mean the funeral parlor? He asked her. قصدين قاعة الجنائز. Yes. Show me my dad now. راويني بابا هسه. I can see him coming out of the bag. دا أشوفه دا يطلع من الجنطة. And heading towards us. يعني متجه صوبنا. Without a head. بدون رأس. Or hands. أو يدين. And legs. سيقان. Or even clothes. ولا حتى ملابس. Just like smoke. He added. فقط مثل الدخان. بلا رأس ولا إيد ولا سيقان ولا حتى ملابس. طبعا هذا السؤال وزاري. نصا الفراغات هي كانت head, hands, legs and clothes just like smoke. Yes, yes, she muttered. قامت تمتم تقول له نعم نعم. Let him come close. قال لها خليه يقترب. Pretend that you are sleeping. Pretend يعني سوي نفسك نايمة. Pretend تظاهري بأنك نائمة. Do not frighten him. لا تخوفي. Because he only likes those who are sleeping like the dead. لأنه يحب الناس اللي ينامون كالموتى. The visitor said. Have you slept, حليمة? Sattar said after a short while. قالها شنو حليمة نمتي? He came out of the bag like smoke and didn't speak at all. حليمة said. قالت له هو طلع من الجنطة وما تحدث بأي شيء. And where's he now? He asked her. قالها هسه وينه? I don't know. He's gone. He has dived into the river. يقول أنا ما أعرف. لقد اختفى. اغطس بالمي. طبعا هذه ملخص القصة. بعضكم أكيد راح يشوفها نوعا ما قصة مملة.
حسب الأذواق وحسب المشاعر، حسب كل واحد ينظر لها بطريقة مختلفة أكيد. هذه شرح القصة. يبقى الأهم هو الأسئلة الوزارية اللي خاصة بها. أهم ما بالموضوع هو الأسئلة الوزارية اللي جتي عليها. هذه طبعا الأسئلة راح تشرح في فيديو مستقل إن شاء الله.